مشروع اليوم شاورما دجاج على الفحم، اللي راح يسويه والله راح يصير ترند. بس باعوا لي الشكل. هسه تقولوا لي ليش سويته بالشيش؟ اول شيء ما راح تحتاجون خلفه يشد لكم الشيش، ما راح يصير عندكم اي تلفيات، ولا راح ينشف عندكم الشيش، ولا راح تروح تتبيلته، راح يصير على الفحم وفكره جديدة وتخبل. بنفس الوقت راح تقدرون تبيعون من عنده سندويتشات، وراح تقدرون تبيعون من عنده اطباق. تسوي هيجي شاورما دجاج على الفحم، تابع الفيديو. وصفة اليوم برعاية شركة امريكان جاردن. حتى نسوي هيجي شاورما دجاج على الفحم لازم يراد لنا صدر عراقي fresh. اقطع الصدر بالنص، وبعدين القطعة اشرحها بالنص بحيث تصير بهذا الثخن، واسويهن كلهن بنفس الشكل على مود من نشيشها ما تطلع واحدة زايدة عن اللخ. ومن نريد نسوي التتبيلة مالتها، جبت لبن مدخن وحطيت 3 خواشيق لبن مدخن وخاشوقة هيل وخاشوقة زنجبيل وخاشوقتين ملح وخاشوقة فلفل أبيض، وجبت برتقالتين عصرتهن وياها ليمونتين وحطيتها وياها، وحطيت ربع شيشة راشي، وحطيت وياها استكان خل التفاح، ونغمس شريحة شريحة بالصلصة ونطلعها ونصفطها بالصينية واحدة فوق اللخ. وأبد ما تخبطوها بيدكم، تبقى هيك عود ما تتكسر مالتكم الشرايح مال الدجاج. وجبت ليه وقطعتها بنفس الطريقة مال الدجاج، وححط لها بس ملح وعوفها على صفحة. حتى نسوي الصلصة مالتنا المميزة استعملنا منتجات امريكان جاردن. جبنا المنتجات مالتها اللي هي المايونيز والكاتشب والباربيكيو والخردل. حطيت عصرتين مايونيز، عصرتين كاتشب، عصرة باربيكيو، عصرة خردل، وحطيت وياها عسل وخاشوقة كمون وخاشوقة فلفل اسود وخاشوقة ثوم powder، وحطيت شوية خل التفاح وخبطتها كل زين والملح. هاي الصلصة اللي حتغير النكهة التقليدية بالسندويتشات مال الشاورما اللي هي الثومية. سويناها صلصة مدخنة على حلوة على شوية حارة تجنن. طريقة التشيش كل 4 قطع دجاج قطعة لية وتصير بهذا الشكل. هسه نعلق الفحم بالطريقة اللي علمناك اياها بالفيديو الأول، اللي هي نحط كيساية بيها زيت بنص الفحم وشوية شوية يشتعل عندك كل الفحم، وراه لازم يصير كله جمر وما بي أي نار، ونظل نقلبه بشكل مستمر شوية شوية، والريحة والدخان تخبل. وهنا استوى عندنا الوجه ونزلناه، كل ما يستوي عندنا الوجه ننزله. مدة الاستواء بالضبط كانت ربع ساعة للشيش الواحد. هاي الطريقة تقدرون تسوون من عندها سندويتشات، وتقدرون من عندها تسوون أطباق، وتقدرون تسوون من عندها مثلا finger بالشاورما وهالسوالف. هسه حطينا الصوص مالتنا سويناه على عيش، وخلينا finger ومخلل وكمية زينة من الشاورما. وهسه نلف الصاجية على راحتنا، وراح نزينها بشوية دبس رمان ونكثر الصوص مالتنا. الطعم يا اخوان صار يخبل، لان الصوص ناطي طعم للشاورما الى بعد ثاني. شباب انصح الكل بهذا المشروع، مشروع ما يكلف ويخبل وراح يصير ترند. انا الشيف علي ربيعة، وانتظروني بوصفة جديدة.